ميرسي غاديك. عايش خويا عايش خويا. عندكم ريتار نص ساعة مش مشكلة. أول انتخابات عايش. سوا لاباس؟ فامي لاباس؟ لا الكاردون مازال. لا معروف أنا فامي. ما عنديش كارت ايدونتيتي. عندي باسبور من فامي؟ لا باسبور ولا راح نعمل شيء. عندك باسبور؟ لا هي تجم تقلب المريول فما معاود شد اقلب المريول اقلب المريول ولا سكت ما ترضوا في الفلوس ما تعطوش يا بيت سلامة شنو هي؟ وين باش تغير؟ أمور إدارية. هذا شنو فهمني واش باش تغير؟ اي قالوا لي باش تهز ورقة عمرها ومن بعد تو يعطوك الميزان. اي باش ننتخب. تفضل. اي باش تخلصوني. سي نور داخل تنجم تختار اللي تحب عليه. ايوا نعرف عليكم عاد انتم ما كثرتم نصلي على النبي مكدسين في البلاصه واحد امن وواحد هيجا. شكون يستناو سيل فوبلي ادخل تفضل انت خذ. باهي واحد منكم عطاني 50 قال لي راهو باش يعطوا فلوس اليوم للمواطنين. ما نعطيوش فلوس انت شوف ديجا ما نعطيوش فلوس امشي انت شكون سألك شنو باش تنتخب؟ سألك شنو باش تنتخب؟ اموري هذيك قال لي خويا هكا 50 وكي تدخل نطلب منك يعني. قال لي برا نمشي نعمل الورق. اي برا ايش تعمل فيها؟ قال لي حط فيها حسب الدين شنو معناتها هذه غاب تعطيني كلام شنو هي؟ شنو هي عندكم برشا. هي بالاسم مكتوب على عدد لا تعكرش انت لا اعطيني ورقه. شنو هي المسلمه ما ناخذش واحده معكرش. واضحه مش غادي تدخل العبيد يا كل حريه تعمر روح وين تحطها؟ ايوا 200. لا يا مسيو تفضل انتخب واخرج لك على بعد نخرج له هو كمل ال 100. ايه تحط هو بعدين. انت تفضل شوف لك عايش ايه اعطيني سنين. احنا مهتمين بحضور الناس اللي سنه تو نحسبهم وبعد نعاود نحسبهم لا نحسبهم توا ده مش ضايعين الوقت. لا نحسبهم مش نتاكد هذه من بعد حاجه لا خليني نحسبهم مش مشكلتي. دخل فلوس معك. لا خليش ما دخل هاو انا 460. جماعة كل جماعة الحزب براتيكمون دوا 50 ولا 60 جوع. زعما سي بون. هذه نمر واحد. عايش خويا من الاخر عايش خويا من الاخر خويا من الاخر انا
هناك كل الملاحظين قاعدين على الكراسي مصفين الكلهم، اي هاني جاي. قعدتوا حتى تحل اليوم قبل حتى بيتحل مكتب الاقتراع، ثبتوا في اليوم، ثبتوا في الاوراق، ثبتوا في الدنيا الكل. انتر البرا الصف عنده ساعه هما شادين الصف، الفلوس في الصف، المراول في الصف، مراول الاحزاب في الصف، لي كونسيني تعتاد في الصف، العرق قريب شي يولي عنف. كما شفنا قبيليك اللي الناس كل خرجت، لي تخوا ريسبونسابل مشاو يحكيو في مشكله في تركينا وخلاو الطاوله فارغه، سكي بيرمي واحد باش يهز دي بلوتان دو فوت ويمشي. دونك فما ان اكيليبر معناها تري تري ديفيسيل ا مانتونير ما بين عين في كل بقعه وفيجيلونس كبيره ياسر. ولا يقعد ويستنى كهو دخلوا عباد، صار معناها السريه في الخلوه، حكيت هذيك الحاجه. باش تشوف حتى الماتيريال، تشوف الماتيريال عند الاداره الانتخابيه ولا المكتب تاع الاقتراع كامل مش كامل، وهذوكم هو باش يحسب انت باش تقيم. عندك الحق تمشي تساله عدد قداش هذا اذا انت ما حسبتش معاه زوجين. حتى المساعد تاع رئيس المكتب شنو يحكي اللي عنده الدفتر ما نسمعوش فيه ساعات، ما نجموش نسمعوه مليح شنو يحكي مع الناخب. ما عندناش بطاقه تعريف والامور الحكايات هذيك. كملاحظ نجم تدخل برشا مرات الخلوه فيها شي وقت فارغه باش تشوف فماش شغل اللي خلى السيجل تاع حزب من الاحزاب وتكون بعيده على الشباك باش يبدا شكون من برا يوري فيه، انت تعمل لي ميزور الكل. دونك المراقب لازم يعرف كيما البوليس يعرف شنو هي الانواع نتاع السرقه نتاع التزوير اللي يكونوا موجودين، باش هو يعرف شنو هما الحوايج اللي لازم يركز عليهم. هذه مثلا حاجه مهمه ياسر، عدد الدورات. خاطر نجم واحد عندك 50 صوت تنجم تزيد 10 ولا 20 صوت وقت تبدل الاغلبيه. هذيك كيفاش راهي تتبنى الديمقراطيه؟ راهو من الانتخابات وعز حاجه فورماسيون للعباد للمجتمع هو الانتخابات، مش كيما الانتخابات اللي فاتت، مش كيما الانتخابات هذه. العباد عندها اليوم فكره خير من قبل اش معناها انتخابات وكيفاش تصير. واحنا مهمتنا كمجتمع مدني والا كعباد تحب تخدم معناها على الديمقراطيه وعلى الانتقال الديمقراطي، سي دو فير كما تقول قواعد اللعبه لازم تكون هي فيكس. الهاجس انتم اللي عندكم التساؤل مدى فاعليه الملاحظات نتاعنا، هل ان ملاحظاتنا نلاحظ بطريقه سلبيه ام نلاحظ بطريقه ايجابيه؟ البيانات اللي تحطوها انتم تخلي الملاحظه نتاعكم تخلي وجودك يكون ايجابي ويكون فاعل، لانه يمكن للحزب السياسي او لاحد المترشحين او للمحكمه الاداريه ان تعتمد تقارير الملاحظه في ذلك المكتب. ويلزمنا نوصلوا للفيزي جديده ان شاء الله انه كي تفرق في يعني تبعد على بعضهم العباد، على خاطر المشكله انه غادي كنشوفوا ممثلين احزاب ومش ملاحظين اصلا احزاب، نقولوا نشوفوا ممثلين احزاب، نشوفوا سيارات ممثلين احزاب ماشيه جايه في خاطر حاجه تجميع نتاع الاف الناس وما تنجمش تشد. معناتها انت كملاحظ تمشي ما تنجمش تعرف الحزب هذا قاعد يتجاوز وهذا قاعد يتجاوز والاخر كراهب، معناتها تشوفوا كل شيء وما تنجمش تشد حتى على خاطر برومييرمون يبدا كما تنجموا تتصوروا كميه نتاع الناس والنوعيه نتاع الناس زاد. تتصوروا انه حتى باش تغزر له مجرد النظر والملاحظه والكتابه يعني سي اون اغريسيون اللي هو وينجم يبو اغريسي لا بيرسون، خاطر حتى يعني تنجم الانتيميداسيون معناتها مانيير دانتيميدي انه يكحر لك قحره غايبه تولي انت تقول يفك عليا ما نقعدش ياسر هنايا هم برشا ياسر تاع برشا ممثلين احزاب اللي ينجموا يقلقوني معناتها. الملاحظ اذا قاعد مثلا في الساعه وشاف تجاوز رئيس المكتب والمساعدين نتاعو ما شافوهش، هل انه يلزم الصمت ويسكت؟ الوغ هو كان ينجم يبدل معناه الا فاق مثلا فاق بيه هز زرار ولا مثلا فاق بيه حط البورتابل وبعد غافلهم وعاود هز البورتابل ودخل باغ اكزومبل. هل انه يلزم كان انا فقط مثلا هل انه نلزم الصمت على خاطرني ملاحظ؟ معناها يلزمني نلزم الصمت خاطرني ملاحظ وما يلزمنيش نتكلم ويلزمني نكون محايد ونسكت وإلا النجم يلزمني نقول لعون المكتب راهو هذاك هكا والاخر هكا. انت تحسنين تقدير الامور. اذا كان انت من الصباح ملي دخلت لقيت انه اداره الانتخابات المسؤولين عن مكتب الاقتراع متفاهمين وربطت معاهم علاقه طيبه وقالوا لك مش مشكل اذا كان ثم تجاوز او لاحظت نجم تلفت انتباهنا بكل لطف. يا حبذا اذا كان
منعوك وقالوا لك لا انت تسجل الملاحظات نتاعك دون ان تتدخل. Une question de procédure مثلا انا نحب نكون اوبسيرفاتريس ولا لشكون نمشي نتوجه شنو هما لي بروسيدور اللي لازمني نتبعهم باش اون فا اتر تري كلير. ثم مثلا نحن باغ اكزومبل كمراقبون حتى لي زوتر اسوسياسيون وقتاش احنا نبداو الخدمه لورسكو لا دات دي زيليكسيون اي فيكسي. ميرسي. سي جو بيرميت يعني نشكروا انه تنازل عليكم السنه حاتم اذا كان قبل يتنازل تنجموا تنسقوا مع صبحي وشكرا لك. فرجوا الطاقات اللي عندكم حاضرين مستعدين انتم باش تستثمروها الطاقات تكون واجب يلزمها تكون واجب واللي ما يمشيش ينتخب يخلص. اي انسان معناتها عنده دي توندونس بوليتيك دي توندونس ايكونوميك في ذاته لازم نوعوه يحاول انه يوجد نفسه من بعد نشجعوا الناس انها تمشي تنتخب. تكون نفس الكرهبه كل مره تهبط لك 20 يمشوا ينتخبوا ويدخلوا. ثم بالنسبه زيد اللي يدخل السونتر دو فوت يدخل البيرو ينتخب يقعد في الساحه تاع المدرسه ما يروحش يبقى يحكي على الحزب نتاعو انتخبوا كذا وانتخبوا كذا. ما سمعنا بحتى حزب تعرض للمساءلة ولا باش تحاسب على المشكل هذا. هذه مخالفة قانونية. عبيد مش فيه مش معناه سرية باش يبين له نمرو بطاقة تعريف واسمه معناه بالضبط. دونك لازم الناس تعرف هام برشا يعطيك الصحة هامة برشا هذه في التوعية. بالنسبة للسرية فما عباد صوروا هدايا بالبورتابل بعد ما يعمل العلامة نتاعو هنا يفتح الباب للمال السياسي. نجم انا نشري صوتك وتعطيني بخاف اني انت سيئة. بالضبط. ورقات اقتراع مصممة بهذا الشكل يعني الاكتظاظ نتاع المرشحين الحجم نتاع الرموز نتاع الاسماء يعني القرب نتاعها بعضها المكان نتاع الخانه اللي باش يقع فيها يعني رسم الاختيار نكونوا واعيين بالمشهد السياسي شنو يعني عدد الاحزاب وعدد المترشحين. نذكرك المساله هذيك في لي تيمونياج نتاعكم اذا كان عندنا 1600 قائمه سي ان جيرال. العمليه الانتخابيه عمليه مركبه. اذا كان صار خلل في الدائره الاولى راه الاثار او المخلفات اللي مش تصير مش توصل اليوم الاقتراع. راهو الانتخابات كنا نطلبوا انه تكون حاجه ما صارتش لكن ساعات لازم الانسان ينسب القول شويه كمراقب اللي تحبوا انتم طرف متدخل ولا حتى كان على قليله نبدا بروحي خيمو. لكن من بعد اذا كان الفورماسيون او التكوين اللي تلقيناه يكون يأهلنا نجموا احنا رانا ناثروا. façon de formation هذه باش تكون من عندكم انتم. احنا on va essayer de cadrer المقترحات نتاعكم. Voilà. Pareil pour le grand rendez-vous électoral qui connaîtra la Tunisie bientôt. Vous préparez pour que vous puissiez suivre de manière éclairée, avec des connaissances solides, tout le processus électoral qui va se mettre en place, puisque vous savez que les jeunes, tous les Tunisiens et les jeunes en particulier sont impliqués dans ce processus sur l'avenir de la Tunisie. Donc, encore une fois, je vous remercie d'être venu. Je vous souhaite une très bonne formation aujourd'hui et demain. Et vive la jeunesse tunisienne. فما زوز اوراق
ليش شكون عمل معاه مش انا اليوم سكر عليا البيرو باش نكونوا لاحظين باش نعمل معاه القضيه هذه بون حسب يظهر لي المساله واضحه اذا كانت ديفيرونس بون نعاودوا الحساب مره اخرى ثانيه اذا كان فينا ديفيرونس اقل من 10% سي كو نحسبوا هكاك تاكل ولا ورقه بيضاء الاغلبيه زي هذا اللي خذا 12 يهز المقاعد الكل واللي خذا 10 ما ياخذ حتى شيء اذا كان نظام نسبي هذا مثلا 12% من الاصوات ولا 10% من الاصوات ياخذ 10% من المقاعد هذا مثلا 8% من الاصوات ياخذ 8% من المقاعد باش تفهم الفرق بين الاغلبيه